يوسف، خلينا منه. اسمع، دوك راني مع الطفلة، من بعد نتفاهموا. معليش يا اخو، راك سلكت لها بيناتنا ليا. ودوك انتيا تمدي ولا ما تمديليش؟ من نيتك؟ انا حسبت لي كنت تقاعد. تقاعد؟ عفايس كيما هادو انا ما نتقاعدش. تسمى لحقت بك تنحيلي ذهبي على ال cachet تاعك. اعطيني. على بالك كاكيتني بصفتك شكون انت باش تحكم فيا؟ كرهت والديا فيا، بعثني على صحاباتي، حبسني من القرايه، ما خليتنيش نخدم. بصفتك شكون انت بالنسبة ليا انا؟ شكون انا؟ انا تخرجي معايا برك. هاك، وربي يعاونك في الحاجة اللي راك دير فيها. الو يا خو. اسمع، عيط لك باش نقول لك هو يحوس عليك سليم الريشه. اش يحوس عليا هدايا؟ باينه، هو يحوس على واحد باش يخدم معاه في السوق تاع الحرام. اه يا خلاص، معنا مزيان كي قلت لي، ما نحوس عليه. يوسف، اختك منه، هذاك تاع غبرة يدخلك فيها حيط. صح، ما عرفتش صلاحي متوريه وليش. شكون انا؟ انا تخرجي معايا برك.